Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Bio Mustafa. Aujourd'hui, nous allons faire un exercice très important dans le cours l'analytique du produit scalaire. Donc, exercice qui est très utile. Inch'Allah غادي يعاونكم حتى في لي دوفا. دونك في لي دوفا ممكن تلقاو هذا الاكزرسيس بحالو في لي كونترول سورتو بالنسبه لي زيليف دو بروميير اني باك سيونس مات. فوالا حتى بالنسبه لي زيليف دو بروميير اني سيونس اكسبيريمونطال راه يمكن لهم يستافدوا من هذا الاكزرسيس واخا لو نيفو هنايا طالع شويه مي مزيان. دونك فوالا هاد ليكزارسيس باس بارتو يعني يستافدوا منه لي زيليف ديال بروميير سيونس اكسبيريمونطال و سيونس مات مي سورتو لي سيونس مات. هذا راه سي ان اكزارسيس بارمي لي زيكزارسيس اللي تيتحطوا بزاف في الكونترول سورتو واحد لا كيسيون حنا غادي نديرو لها تريتمون كيلقاو فيها التلاميذ مشكل. اما لي زوتر كيسيون بريسك نقدر نقول ما فيهمش واحد الصعوبه كبيره مي لي اون جينيرال لي يوتيل يعني تري انتريسون وغادي ينفعكم في لي سورتو في لي كونترول ان شاء الله. غادي نقرا عليكم ليكزارسيس سوا او اي جي est un repère orthonormé soit c'est l'ensemble des points m x y tel que voilà هو عطينا واحد لو سيستيم. Montrer que C est un cercle en déterminant son centre, son rayon et son équation cartésienne. Très bien. C هي l'ensemble du point M اللي كتفيريفي لينا هاد l'équation. هاد l'équation ملي كنشوفها مزيان راه تكتب على هاد لا فورم x égale a plus واحد العدد الفا بها نسميه كاع انا كاع r كوسينوس تيتا و y تساوي b بلس r سينوس تيتا. حنا ديجا الله يرضي عليكم هاد لو سيستيم قلنا هادي راه هي الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال واحد لو سيركل اللي لو سونتر ديالها هو هذا لي كوردوني ا بي و لو غايون ديالها هو هذا العدد اللي كيكون مضروب في الكوس والسينوس. انا تيبان لي هاد لو سيستيم تيتكتب على هاد لا فورم ا هنايا راه هي 2 و بي هنا مكايناش هنا راه بحال عندنا 0 بلس 2 سينوس تيتا دونك بي راه هي 0 وبالنسبه لهاد لو ار هنا راه عندنا هو 2 ها هو مضروب في كوس تيتا مضروب في سينوس تيتا. داكوغ دونك هنا غنجاوب رابيدمون ما نلقاش مشكل شنو غادي نكتب في لا ريبونس. انا غنكتب هاد لو سيستيم x égale à 2 plus 2 cos θ et y égale à 2 sinus θ avec θ appartient à R et la représentation est la représentation paramétrique d'un cercle d'un cercle qui غادي تكون هي l'ensemble qui le cercle C du centre quoi le centre ديالها نقدروا نسموه اوميغا. لي كوردوني غادي تكون هي 2 هنا 0 هنا بحال عندنا 0 زائد 2 سينوس ثيتا 2 0 et de rayon R شحال كتساوي هاد العدد اللي مضروب في الكوسينوس اللي هو 2. داكوغ سي بون دونك حددت لو سونتر حددت لو رايون. شنو بقى ليا ليكواسيون كارتيزيان. l'équation cartésien et puisqu'on a عندي le centre عندي le rayon غادي تكون على هاد الشكل x moins 2 au carré plus y moins 0 au carré égale à r au carré يعني 2 au carré. d'accord هاد l'écriture نقدر نكتبها comme ça c'est-à-dire فوالا نقدر كاع ندير لها ديفلوبمون الا بغيت. داكوغ راه الا بغيت ندير لها ديفلوبمون ما عنديش مشكل ونقدروا نخلوها غير كومسا يعني نسامبليفيو نخليها كومسا بالاقواس ديالها يعني ما عندناش حتى شي مشكل. دونك x moins 2 le tout au carré
بلس إكغيك أو كاري إيكالا 4. بغيت تخليها كوم سا خليها، بغيت دير لها ديفلوبمون تحول كلشي لجهة حتى هي راه تتبقى صحيحة. داكوغ، بون مكاينش عندنا مشكل هنايا، حنا غادي نوقفو هنايا. داكوغ، غادي نمشي للكيسيون 2. شنو عطيني في كيسيون 2؟ قال لي سوا ا عطيني لي كوردوني ديال مونطخي ا اي على ليكستيريور دو سي. فوالا، هنا عندي الاختيار اللي قال لي ا على ليكستيريور دو سي. اما نمشي نعوض في ليكواسيون، يعني اكس و y نعوض هنا نلقى هادشي كبر من 4. داكوغ، تيقول لي على ليكستيريور خص هادشي نلقاه كبر من 4. او بيان كنمشي نحسب لا ديستونس بين ا و لو سونتر اللي هو اوميغا، وخاص هاد لا ديستونس هادي تكون كبر من ار. ار هنا راه هو 2، وهادشي اللي ندير. او ا شحال تتساوي لي كوردوني ديال ا شنو هما؟ موان 1 0، و اوميغا لي كوردوني ديال شحال؟ 2 0. دونك فيكتور اوميغا ا شنو تساوي؟ موان 1 موان 2، يعني تولي موان 3 و 0 موان 0 0. فوالا، اذا لا ديستونس اوميغا شنو تولي تساوي؟ موان 3 او كاري بلس 0 او كاري. الا حسبنا هادشي غاسين 9، غاسين 9 راه هي 3. 3 كي دايره مع ار؟ 3 راه كبر مع ار، دونك اوميغا ا راه كبر من ار اللي هي كتساوي 2. دو ا اي على ليكستيريور دو سيركل. كتب لا فراز. داكوغ، تنكون ساليت لا ريبونس ديالي. غادي نمشيو لكيسيون وحده اخرى. سي بون. دونك عندنا قال لي التروازيام كيسيون. شنو قال لي فيها؟ détermine les équations cartésiennes de deux tangentes AC passant par A. C'est bon. Donc عندنا واحد لو سيركل، داكوغ، لقينا واحد البوان على ليكستيريور سميتها في شي بلاصه هنايا فيما درتيها على ليكستيريور. حنا بغينا نقلبو على هادوك لي طونجونط ا سي لي ديزين ا يكونوا دو طونجونط، واحد يكون في هاد الجهه كوم سا وواحد غادي يكون في هاد الجهه كوم سا. باردون، داكوغ، مزيان. حنا بغينا نحدو هاد لي طونجونط. Voilà, donc pour cela, donc je fais quoi? هاد لا كيسيون هي اللي كنت هضرت معكم في اللي قلت لكم في او ديبي ديال لا فيديو، هذه هي اللي تلقاو فيها التلاميذ المشكل. دونك كيبغي يحدد، ما عندناش مشكله، ما عندناش هاد لي بوين هادو، لي بوين دانترسيكسيون ديال لي طونجونط مع لي ساخن ما عندناش. بغيت نحدد ليكواسيون ديال هذا وليكواسيون ديال هذا. دونك في هاد الحاله شنو تندير؟ تبا ما يلاه زعما لي تري امبورطون هذا تتحط الكيسيون كتحط بور لي سيونس مات في لي كونترول. دونك نقدر هنا شنو نقول؟ سوا غادي نعتبر واحد ليكواسيون، واحد نسمي تي هو لا طونجونت، سوا تي اون طونجونت، فوالا اون طونجونت passant par A, une tangente passant par A au cercle C. Soit T, une tangente au cercle C passant par A, ou bien une tangente passant par A au cercle C. يعني هنا T سميتو واحد طونجونت، نقدر نعطي حتى ليكواسيون ديالو اي، نعطي ليكواسيون ديالو كوم سا ax plus by plus c égale 0. مي ا كونديسيون ان واحد فيه دو خصو يكون ديفيرون دو زيرو ولا بجوج. افيك كنجي نكتب افيك كوبل ا بي ديفيرون 0 0. هاد شنو تاني هادي؟ اما هادو بجوج ديفيرون 0 ولا على الاقل واحد فيهم ديفيرون دو 0. داكوغ، اما ا ديفيرون دو 0 او بي ديفيرون ولا بجوجهم ديفيرون دو 0. هادشي باش تكون، باش نقدر نقول على هاد ليكريتور راه ايكواسيون كارتيزيان مزيان. دونك انا شنو خصني ندير؟ خاص هاد لي دو طونجونت نمشي نحدد، بمعنى هاد ا بي و سي خصني نمشي نحدد. دونك شنو غادي ندير؟ دونك شنو نشوف شنو درت هنا. اعتبرتي واحد طونجونت اللي دايز من ا، اعتبرتي واحد طونجونت للسيركل اللي دايز من ا، هاد ليكواسيون ديالو
اي ابخي شنو غادي نجي نكتب هنايا اون تي اي طونجونت ا سي. شنو تيعني هذا؟ سا ايكيفالون دو دير كوا انو لا ديستونس هنا ناخدو لو سونتر هنا راه هو اوميغا ياك، يعني ملي تيكون هذا طونجونت لا ديستونس ديال اوميغا على تي سواء كان لو تي هو هذا ولا هذا غادي تكون هي ار. داكوغ تري بيان. كيفاش تنحدو لا ديستونس ديال اوميغا على تي؟ ها هي ليكواسيون ديال تي كتبتها على الشكل هذا. اوميغا حنا عارفين لي كوردوني ديالها ياك، لي كوردوني ديال اوميغا شنو هما؟ ديجا حددناهم في الاول، لقينا الا بقيت عاقل جو كخوا 2 0 وي 2 0 فوالا 2 0 هادو هما لي كوردوني ديال اوميغا ديجا حددناهم. دونك شنو غادي ندير هنايا ملي تنبغي نحدد لا ديستونس؟ الطريقه سهله، كنمشي ندير لا فالور ابسولي هنايا وكنمشي نعوض في هاد البلاصه هادي ليكواسيون ديال تي اكس نعوضها ب اكس اوميغا و ايكغيك ب ايكغيك اوميغا. دونك شنو تولي عندي ا اكس اوميغا بلس بي ايكغيك اوميغا بلس سي. هادشي كامل علاش؟ على الراسين ديال اش ا او كاري بلس بي او كاري، ا او كاري بلس بي او كاري شحال تساوي؟ كتساوي ار، و ار عندنا شحال تيساوي؟ راه هو 2، عوضو ار ب 2 ايكيفالون. نمشي نعوض هنا راسين ديال ا او كاري بلس بي او كاري، والفوق اكس اوميغا شحال تساوي 2، غتولي عندنا ا فوا 2 هي 2 ا بلس بي فوا ايكغيك اوميغا شحال ايكغيك اوميغا 0 دونك غتولي 0 بلا ما نكتبوها بلس هاد سي ايكال شحال؟ ايكال 2. تري بيان. يا بخي شنو غادي ندير هنايا؟ هاد ليكريتور هادي غادي نحاول فوالا نقدر هنايا نشد هادشي نرفعو كلشي او كاري. داكوغ الا رفعت هادشي او كاري ولا نقدر نضرب هادي نضربها في هنايا وهادي في هنا. دونك انا شنو نحاول بعدا نشوف شو مويان باش نلقى ا و بي و سي. دونك الا خديت هادشي كامل نضرب هادي في 2 شنو تولي عندي؟ تولي عندي كوم سا 2 راسين ديال ا او كاري بلس بي او كاري شنو تتساوي؟ ا بلس سي. مزيان. غادي نوقف هنا في هاد المرحلة هادي، غادي نمشي نشوف لقيت شي غولاسيون اخرى فيها ا و بي و سي. هاد الغولاسيون نقدر نمشي لي كوردوني ديال ا قلنا ا لي كوردوني ديالها شحال؟ راه هما موان زان، ديجا لقينا موان زان زيرو ياك. فوالا اذا نشوف معايا شنو درت في الاول. مشيت لا ديستونس، قلنا لا ديستونس ديال اوميغا على تي سواء كان طونجونت هنا ولا هنا غادي تكون كتساوي ار ياك. وصلت لهاد الغولاسيون من بعد هاد لي دو طونجونت بجوجهم il passe par ا، بمعنى ا راه ابارتيان لهاد طونجونت. وإلا كانت ا ابارتيان لطونجونت شنو الغولاسيون نقدر نلقى؟ نشد لي كوردوني ديال ا نمشي نعوضهم هنايا نشوف شنو غادي يوقع. اكس هنا نعوضهم موان زان شنو تولي عندنا؟ دونك اكس إلا عوضنا نكتبوها كاع تولي ا موان زان بلس بي فوا زيرو بلس سي إيكال زيرو، بمعنى سو امبليك كو هنا ا إيكال هنا تكون زيرو هنا موان ا. دونك تولي عندنا سي تتساوي ا. سي بون. دونك هادي غولاسيون مهمة. دابا شنو غادي ندير؟ غنسمي هادي ان، نسمي هادي دو. دو ان اي دو غنمشي هاد سي لي عندي هنا نغومبلاسيها ب ا. شنو يولي عندنا هاد ليكسبريسيون؟ اون اورا، نكتبها اون اورا ونجي نكمل. دونك شنو يولي عندي؟ غتولي عندي 2 فوا راسين ديال ا او كاري بلس بي او كاري ايكال كوا 2 ا بلس ا غتولي هي 3 ا لانه سي غادي نعوضها بهاد ا هادي. مزيان. دابا شنو غادي ندير هنايا؟ نقدر هنا نمشي نرفع كلشي او كاري نشوف شنو غادي يوقع. داكوغ الا رفعت هنا كلشي او كاري دونك غتولي هنا 4
ا او كاري بلس بي او كاري، رفعت هادشي كامل او كاري، معنى هادي رفع او كاري وهاد غاسين او كاري تولي عندي هاد الريزلت. وهادي الا رفعت او كاري الفارابسيون نقدرو نحيدوها نجي نكتب ديريكتومون 9 ا او كاري. داكوغ. نكملو نستعملو شي ورقة أخرى. شا يولي عندي هنايا؟ غتولي عندي 4 ا او كاري بلس 4 بي او كاري إيكال 9 ا او كاري. نحول هاد الجهة الأخرى تولي 4 ا او كاري موان 9 ا او كاري بلس 4 بي او كاري. هادي شتولي؟ غتولي هي موان 5 كاري بلس 4 بي او كاري إيكال 0. هاد ليكريتور هادي نقدرو نكتبوها هاك 4 بي او كاري موان 5 ا او كاري إيكال 0. Donc comme vous voyez très bien بات لي انا ايدونتيتي رماركابل راه هي 2 بي ياك ولا لا؟ 2 بي موان ا غاسين 5 ياك. هادي راه لو تو او كاري وهادي لو تو او كاري ابخي تولي هادي فاكتور هادي. من بعد هادي تساوي 0 بيان هادي تساوي 0 تولي 2 بي موان ا غاسين 5 إيكال 0. انا نكتبها ديريكتومون كتساوي كوم سا و 2 بي بلس هادي كتساوي 0 يعني على فان غتكون عندنا 2 بي ولا ما نزربوش دونك نمشي عادي 2 بي موان ا غاسين 5 إيكال 0 و 2 بي بلس ا غاسين 5 إيكال 0. هنا نقدر نجي نكتب هادي راه هي بي كتساوي غاسين 5 سور 2 ا وهادي نحولها للجهة الأخرى تولي بي كتساوي موان غاسين 5 سور 2 بي ا. داكوغ. دونك هادشي لي غادي يخرج ليا. دابا شنو غادي نمشي نديرو من بعد هادي؟ دابا راه صافي حددنا لي زيكواسيون. غادي نمشي لهاد ليكواسيون الاولى اللي عطيت تي اللي هي هادي سي غادي نمشي نعوضها ب ا. داكوغ. و بي غادي نمشي نعوضها بوحدة، واحد ليكواسيون نعوضها بهادي والاخرى نعوضها بهادي. دونك شنو يولي عندنا؟ دونك les équations des deux tangentes sont غادي نمشي نسمي واحد مثلا واحد نسميه تي ان. داكوغ. ولا ديريكتومون هاد في الوسط شنو غادي ندير؟ دابا غادي نمشيو لهاد ليكواسيون هادي اللي عطيتها انا في الاول. هادشي اللي غندير هنا غير وسخ غير باش تفهمو شنو كاين. تي هي ا اكس بلس بي ايكغيك بلس ياك. دونك طونجونت الاول لانه لقينا هنا بي اون فونكسيون دو ا بهاد الشكل و بي اون فونكسيون دو ا بهاد الشكل هذا. هنا عندي واحد موان هنا عندي بلس. دونك المره الاولى غادي نمشي ا اكس غادي نخليها و بي غادي نعوضها ب وحده فيها الجوج باش نعوضها تولي غاسين 5 سور 2 ا. و سي ديجا في واحد الغولاسيون هي فوالا كنا سي بينا راه هي ا. غنجي ندير هنا بلس ا ايكال 0. من بعد نفاكتوريزي ب ا هنايا وتخرج ليا هنا باردون هنا هاد إيكغيك نسيت ما كتبتهاش. داكوغ. من بعد إلا فاكتوريزيت ب ا شتولي عندي إكس بلس غاسين 5 سور 2 إيكغيك بلس 1 إيكال 0. هنا بالنسبة ل ا واش هادشي هو هداك ولا لا؟ فوالا سي كنا لقيناها هي ياك. فوالا غير باش نتأكد. سي بون فوالا سي كنا لقيناها هي ا. دونك ما عندناش شي فوالا سي بون هداكشي هو هداك. داكوغ. دونك هداكشي هو هداك صافي. هنا تيبقى هنايا باش نقسم على ا خصني نتأكد واش ا ديفيرون دو زيرو ولا لا. باش نقسم على هاد ا نحيدو تبقى ليا غير ليكواسيون ديال طونجونت اللي هو سيتين دوات ولا دوات. ليكواسيون ديالها تكون على شكل ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي. دونك باش نقسم على ا خصني نتأكد ان ا ديفيرون دو زيرو.
راه اوتوماتيكمون خصها تكون ديفيرون زيرو، لانه شنو قلت انا في الاول؟ قلنا داك ا و بي الكوبل ا و بي خصو يكون ديفيرون دو زيرو. هنا في الاول واحد فيهم على الاقل خصو يكون ديفيرون دو زيرو. دونك انا ملي كنوصل لواحد الغولاسيون اللي كتربط ليا ا بي ما يمكنش ا يكون يساوي زيرو، حيت الا كان ا كيساوي زيرو يولي حتى بي كيساوي زيرو، لا هنا ولا هنا. دونك اوتوماتيكمون ا خصها تكون ديفيرون دو زيرو هي و بي في هاد لوكا هذا ديال هاد ليكزارسيس. دونك انا ملي نقسم على ا تبقى عندي اكس بلس راسين 5 سور 2 ايكغيك بلس 1 ايكال زيرو. داكوغ. دو ميم فاصون بالنسبه للطونجونت الاخر، طونجونت الاخر غادي نمشيو ا غادي نخليوها، و بي عوض نعوضها بهادي نعوضها ب باردون عوض نعوضها بهادي نعوضها بهادي. داكوغ. يعني تولي عندي ا اكس موان راسين 5 سور 2 ايكغيك بلس هنا فوالا هنا واحد ا بلس ا ايكال زيرو. ملي نفاكتوريزي ب ا تولي عندي اكس موان راسين 5 سور 2 ايكغيك بلس 1 ايكال زيرو. ومن بعد نقسم على ا هاد الطرف وهاد الطرف، ا تختزل معايا تبقى لي غير هاد ليكسبرسيون. بالتالي ليكواسيون ديال طونجونت الاول هي هادي، وليكواسيون ديال طونجونت الثاني راه هي هادي. دونك هاد الكيسيون نهار عليكم كيف ما قلت خاصها غير بليسيونس مات. دونك انا ملي وصلت لهاد الريزلتا نقدر ديريكتومون دونك هادشي نقدر نديرو غير في الوسخ ديالي. دونك لي زيكواسيون دي دو طونجونت سون ليكواسيون الاولى قلنا غادي تكون هي هادي plus racine 5 sur 2y plus 1 égale 0. Et tangente l'akhor تكون عندنا x moins racine 5 sur 2y plus 1 égale 0. بغيت تجي تنظم هاد الجوستيفيكاسيون اللي درت هنا، تنظم عليها راه ماشي مشكل. بغيت تجي تكتب دايريكتومون راه مزيان، راه تتبقى صحيح، لان البروف كيشوف معاك غير هاد لي باساج اللي درتي قبل اللي هما مهمين باش توصل لهاد الريزولتا هادي. داكوغ. ما اون فوا توصل هنايا دير كاع لي جوستيفيكاسيون اللي درت قبل من هاد لافقاز وتجي تكتبها لي ديريكتومون، راه تيفهمك ضابط شغلك. داكوغ. ما تيبقاش يشوف فوالا يركز انه تعطي هاد الجوستيفيكاسيون، مي الا بغيت تعطي حتى هاد لي جوستيفيكاسيون اللي درتنا راه سي با غاف غيكون حسن. سي بون. دابا غادي نمشيو لديكم الكيسيون 4. شنو عندي في لا كيسيون 4؟ La question 4, قال soit delta y montrer que delta coupe C en 2 points. Donc on a fait الحالة شنو غادي نديرو؟ Question 4. Montrer que delta coupe C en 2 points. وهاد لي بوان خاصنا نديرو لهم détermination. Donc انا شنو غادي ندير؟ كاين واحد الطريقه هو بعدا نعرفوا انه دلتا كوب سي نمشي نحسب لا ديستونس بين دلتا و لو سونتر، خصني نلقاها انفيريور ا ار. مي مادام هو قال لي يعطيني حتى لي كوردوني ديال هاد لي بوين ما نضيعش الوقت، نمشي ديريكتومون نحل هاد لو سيستيم اون ريزو. لو سيستيم اللي فيه ليكواسيون ديال دلتا اللي هي هادي y ايكال x، و لي فيه ليكواسيون ديال سي اللي هي ديجا كنا درناها او ديبي، قلبوا عليها فوالا هي فين هي x moins 2 هاي نكتبوها x moins 2 au carré plus y au carré égale à 4. D'accord? C'est bon. Donc نحل هاد لو سيستيم، وهاد لو سيستيم غادي يمكننا انه نلقاو واحد دو بوين. داكوغ. وبالتالي نقولو دلتا راه كوب سي اون دو بوين. دونك هنا عندنا ديجا ايكغيك مكتوبه اون فونكسيون دو اكس، بمعنى ايكغيك راه كتساوي اكس، يعني هاد لي بوين اللي غادي نلقاو لابسيس كيساوي لوردوني. هادي غير واحد الملاحظه بتيت غومارك لاحظتها انا في لو سيستيم. دونك انا شنو غندير؟ غنمشي هاد ايكغيك اللي عندي هنا نعوضها ب اكس، وهاد ليكواسيون تنخليوها. هادشي اللي كنديرو حنا ملي تنبغيو نلقاو لانترسيكسيون. دونك y égale à x، نمشي هنايا نحوض y نعوضها ب x، تولي عندي x moins 2 le tout au carré plus x au carré égale à 4. غادي نمشي ندير الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون. y égale à x، هنا نحاول ندير ديفلوبمون، تولي x au carré moins 4x plus 4 plus x au carré مع x au carré هي 2x au carré، دونك égale à 4 ياك. لا ديفلوبيتي و سامبليفيتي تلقى هاد الريزولتا.
ايكيفالون هاد 4 غتمشي مع هاد 4 لانه الا حولتها تولي 4 موان 4 0. واش غتبقى لي y ايكال اكس وغتبقى ليا 2 اكس او كاري موان 4 اكس ايكال 0. هنا خصني نحل هاد ليكواسيون هادي فيها غير انكوني واحد. دونك y ايكال x هنا نقدر ندير فاكتوريزاسيون 2x فاكتور x موان 4 ايكال 0 سامبلي كو y ايكال x. هنا غادي ندير هذا كيساوي 0 او بيان هذا كيساوي 0. غديروها نتوما ضروري. انا نعطي ديريكت ريزولتا فينال. غندير هذا كيساوي 0 وهذا كيساوي 0 من بعد ندير هذا x هتساوي 0 وهذا تساوي 4 x هتساوي 0 و x ايكال 4. دونك هاد لو سيستيم غنشد هاد ليكواسيون نفرق على هاد لي دو زيكواسيون. غندير هاك y ايكال x ايكال 0 و y ايكال x و x ايكال 4. من بعد شيولي عندي x ديجا لقيتها 0 نجي نعوضها هنايا تولي y ايكال 0 و هنا x لقيتها 4 و هنا y تا هي تكون x لي هي 4. دونك لي بوين دانترسيكسيون هنا هما 0 0 4 4. دونك شنو نجي نكتب هنا على واحد لافراز غنكتبها تحت من هادي. دونك غادي نجي نكتب دلتا كوب سي اون دو بوين او غادي يكون هو لوريجين 0 0 وواحد بوين اخرى سميها بي مثلا 4 4. داكوغ و تنكونو جاوبنا على لا كيسيون. بلاتي اطون بلاتي هنايا كاين واحد بتي بروبليم. هنا ملي درنا الفاكتوريزاسيون ب 2 اكس هنا غير 2 تبقى غير 2 فو فير اتونسيون. هنايا 2 فوالا هنايا 2 فوالا هنا تكون 2 هنا تكون 2. داكوغ دونك ديما ردو الله يرضي عليكم راه كاين بزاف ديال لي فيديو اللي ماشي بزاف كاين واحد دي فيديو. لان المشكل ديالي انا بالنسبه ملي تنكون تندير تريتمون ديال شي اكزرسيس راه ما كنكونش داير لي سوليسيون يعني تنحل يعني بحال تندير دي لايف ديريكت. لان شنو تندير اكزرسيس تنوضو ما عنديش الوقت باش انني نمشي ندير ليه السوليسيون نقادها اللي نجي نكسبوزيها عليكم هنايا في لاشين. دونك انا تنبارطاجي معكم كلشي يعني تنحط ليكزرسيس قدامكم حتى لو وقعت فشي خطا راه تنحاول نقادو قدامكم باش تعرفوا حتى كيفاش تتفكروا. يعني ان بروف راه ماشي بالضروري يكون حافظ داكشي. دونك كنمشي معكم في حاله بارفوا تقدروا تلقاو بحال هاد لي غو هنا كدير 4 هي خصها تكون 2. الا لقيتي شي عدد يعني شي خطا كومسا يعني تيكون هذا غير ساو. مي لو بلوز امبورطون هو تعرف لا ميثود كيفاش تنخدم ليكزرسيس. داكوغ هذا هو لو بلوز امبورطون. اما الاخطاء ديال الكالكول وهداك الشيء هذاك سي نورمال عادي تقدر يوقع لك ساهو ولا شي حاجه مي لو بلوز امبورطون هو شد معايا الطريقه الميثود ولي تكنيك هما اللي تعقل عليهم. داكوغ تري بيان. دونك هنا كيف قلت في الاخر نقول الوغ دلتا كوب سي اون 2.00 اي 2 اي سي تيرميني. بالنسبه للدانيير كيستيون غادي نحاولوا نديرو لها تريتمون. فوالا كاين اللي تيجي هنا تيدوخ هنا ما تعرفش كيفاش يتعامل مع هاد ليكريتور. دونك انا شنو نجي نكتب نكتب هادي اون 5 x au carré plus y au carré sur 4 inférieur à x. فوالا هنا الله يرضي عليكم هاد ليكريتور نقدر نحولها لسيستم وبيان نقدر نحولها لدو زينيغاليتي. لانه تنقول بصفه عامه ا محصور بين بي و سي غتعني ان بي صغر من ا اي اصغر من سي. وهاد ليكريتور نقدر نديروها بحال هكا نكتبوها كومسا بي صغر من ا اي اصغر من سي. حنا ملي تلقاو شي سيستيم راه بيناتهم بين هاد لي دو زينيغاليتي هنا راه بحال عندنا اي. داكوغ دون هاد ليكريتور نقدر نكتبها كومسا. هادشي اللي غادي نجي ندير هنا. شنو نجي نكتب x au carré plus y au carré sur 4 inférieur à x et بلا ما تكتبها اون فوا تكتب تحت منها راه حنا بيناتهم اي x inférieur à y سي ايكيفالون دير هنا نضرب هنا في 4 وهنا في 4 باش حيد عندي هاد الفريكسيون. شنو تولي عندي x au carré plus y au carré صغر من 4x و 4x نحولها للجهه الاخرى تولي موان 4x صغر من 0. وهنا هاد y نقدر نحولها للجهه الاخرى تولي x موان y صغر من 0. سا ايكيفالون دير هنا نقدر هادي نكتبها سو فورم اللي تتبان ليا بحال شي
الا درنا هادي ايكال زيرو كتبان ليا بحال ليكواسيون ديال لو سيركل. غير تشوف اكس او كاري بلس ايكغي او كاري تقدر تفكر في لو سيركل، بوتيت يقدر يكون سيركل. دونك نجيب هادي هنايا تولي اكس او كاري موان 4 اكس بلس ايكغي او كاري صار زيرو، اكس موان ايكغي صار زيرو، ايكيفالون كو هادي نقدرو نكتبوها اكس موان دو لو تو او كاري موان 4 فوي donc plus y moins 4 صغار من زيرو. داكوغ، و هنايا غادي ندير x moins y صغار من زيرو. تخي بيان. دونك شنو تيبان ليا هنايا؟ هادي الا تذكرت مزيان راه هي داك لو سيركل اللي نشوف نتأكد. ديجا كنا خدمنا هاد لا كيسيون فين راسها خدمناها. فوالا الا تأكدنا مزيان هنا شوفو هنايا هادي الا ردينا كتساوي زيرو غتولي هاد ليكواسيون هادي غتولي هي هاد ليكواسيون اكزاكتومون لأنو 4 الا حولتها لهاد الجهة وهنا رديت هاد لو سامبول انفيريور رديتو كيساوي زيرو غتولي هادي راه ليكواسيون ديال لو سيركل سي اللي عندنا في ليكزارسيس. داكوغ، دونك دابا شنو غادي ندير نورد عليه؟ الا بغيت ندير الريزوليسيون غرافيك ديال هادي يعني تري سامبل. نقدر ندير معكم او موان بعدا نوريكم غير كيفاش. غادي تكون عندنا فوالا تعرفوا غير كيفاش بعدا تقدروا تخدموا هادي. دونك غادي ندير واحد الغابير غير هو الغابير خصك تنظمو مزيان ما يسطر. انا غادي ندير نوريكم غير الطريقه كيفاش تخدموا. اول حاجه بعدا خصني نعرف هو لو سيركل نعتبر هادي بحال هنا عندنا زيرو لو سيركل خاص نرسمها هي الاولى وهنا ندير نعتبر بحال عندنا هنا ايكال. ديما كنرجعو هاد لي زينيكاليتي كنرجعوهم دي زيكواسيون بهاد لي زينيكواسيون كنرجعوهم دي زيكواسيون. هادي رجعنا ايكواسيون رجعنا هنا ايكال غتولي سيركل وهاد لو سيركل خص نرسمو عاوتاني الا درت هنا ايكال ولا عندي دوات وهذا دوات خص نرسمو. هادي هي اول حاجه تندير في الريزوليسيون غرافيك. دونك هاد الدائره هادي كنا هضرنا عليها قلنا لو سونتر ديالها ديجا كنا هضرنا عليها في بروميير كيسيون. السونتر ديالها اوميغا 2 0 دونك اوميغا تكون في بلاصه هنا. داكوغ، هنا 1 2 3 اكسيتيرا، هنا موان 1 موان 2 موان 3 اكسيتيرا، هنا باردون هنا 1. هادشي راه خصو يدار مسطره انا غير مسطره بعيده عليا و اون بلوس الوقت قريب يعني الوقت تزاد بزاف في لا فيديو. دونك شنو غادي ندير؟ اوميغا لو سونتر ديال اوميغا هو لو سونتر ديال سي و لو غايون 2 دونك كناخدو ها جوج و كندور. دونك غادي يكون عندنا واحد الدائره اللي دايره بخيس كوم سا. كنا قبيله لقينا واحد ان هاد الدائره سي كتقطع لينا كيل دوات الا بقيت تنتذكر دلتا كوب سي اون دو بوين لقينا لي كوردوني ديال دوك لي بوين لقينا 0 0 ولقينا 2 2. دونك بعدا نركز على هاد لي دو بوين خاص ضروري الدائره تقاطع مع كاين هنايا وكاين هنايا هاد لي دو بوين تيتقاطعوا مع الدائره. هذا هو دلتا. دلتا لقيناه كيقطع الدائره في دو بوين 0 0 اذا هذا دلتا 0 0 و البوين 2 2. دونك الدائره راه ملي غادي نرسمها وهذا يلزم هنايا انا نرسمها بالبركار ديالك. غنلقاها دايره كوم سا فوالا. هادي هي الدائره سي سي بون. دونك الدائره سي هادي بالنسبه لهاد ليكواسيون الثانيه. دونك هاديك رجعتها هي دروات يعني نمشي لهاد لا دروات نرسمو. هاد لا دروات راه اكزاكتومون الا حولت موان اكري جهه الاخرى تولي ولا اكس جهه الاخرى تولي موان اكري كتساوي موان اكس على فان سي اكري يساوي اكس. هاد اكري يساوي اكس مشهور معروف هو داك لا دروات اللي كيدوز من لي بوين 1 1 2 2 3 3
دونك كي دوز من لي بوان اللي فيهم لابسيس قد لوردوني راه اكزاكتومون غادي يكون هاد لا دروات هو الدلتا هذا غيكون اكزاكتومون هو هاد لا دروات لانه il passe par 0 0 2 2 1 1 3 3 دونك الا جربتي هنا درتي التدريجات مقاديه الغوبير مزيان غادي تلقى انه هاد لا دلتا il va passer par les points اللي عندهم لابسيس قد لوردوني 1 1 2 2 3 3 0 0 اكسيتيرا. دونك دابا شنو درت رسمت مشيت هادشي اللي تري تري امبورطون رجعت هادي ايكواسيون حيدت هاد لو سامبول عطاتني لو سيركل مشيت رسمتها هي الاولى هادي حتى هي كندير ايغال كنمشي نرسم من بعد شنو تندير هادي ملي تلقى هاد ليكسبرسيون ديال السيركل صغر من زيرو هنا تنهضر على الانتيريور ديال السيركل يعني هنا غنمشي نلون السيركل كامله من الداخل كلها تخيلوا هاد لونت كامله من الداخل كون كان عندي هنايا كبر من زيرو غنمشي نلون على برا دونك بويسكو صغر من زيرو غنلون الداخل كامل مزيان بواحد اللون معين مثلا الخضر ياك وغادي نمشي لاكس موان ايكغيك هذا الا رجعنا ايكال كترجع دوات اما ملي تكون عندنا انفيريور ولا سوبيريور فهاد لا دوات هنا تيكون عندنا دومي بلون حنا عارفين هاد لا دوات اكس موان ايكغيك على زيرو هو هذا دونك اما غادي نلونو هاد الجهات دومي بلون يعني نصف مستوى هاد هو هذا ولا نلون هاد دومي بلون اللي كاين لتحت هنا باش نعرف هنا واحد كنمشي نعوض اكس و ايكغيك بشي كوردوني ديال شي بوان اللي هي في الغالب تناخدو او ولكن المشكل ديالتا كيدوز من او دونك كنتفاداو او كناخدو شي بوان واحده اخرى من غير او نقدر ناخد واحد زيرو هاد البوان هادي ونشوفو واش تتفيريفي ليا هادشي ولا لا هاد البوان واحد زيرو الا جيت عوضت هنايا درت واحد وهنا زيرو غتولي عندي 1 موان 1 سي 1 صغر من زيرو دونك واش 1 صغر من زيرو دونك سي با لوجيك بمعنى هاد البوان اللي لي كوردوني 1 بلس 0 او 1 0 راه ما غاديش تكون في هذاك في هاد دومي بلون داكوغ كون عوضت هاد البوان هادي اللي قلت 1 0 عوضت تما ولقيت الريزولتا لوجيك كنقول فوالا هاد البوان راه كاينه في هذاك دومي بلون دونك مادام هادي ما كاينش في هاد دومي بلون دونك خصني نلون هاد الجهه هادي هادشي اللي كاين الفوق ابخي فينالمون شنو تندير هنا كنعطي في الاخر السوليسيون شنو غادي تكون هي لانترسيكسيون ديال هادوك جوج اللي لونتي حنا لونا قبيله الدائره داكشي اللي كاين لداخل داكوغ ودابا شنو لونا لانه هذه تتعني لانتيريور ديال لو سيركل لونت داكشي اللي كاين لداخل تخيلوا معايا لونا داكشي اللي كاين لداخل نتوما من الاحسن تلونوا اللي ابخي تقول دير داكشي بعدا في الوسخ ديالك باش من بعد تلون غير البلاصه اللي كيتقاطعوا فيها الالوان بجوج دونك تخيلوا لونا داكشي اللي كاين لداخل وبالنسبه لهادي لونا الدومي بلون اللي كاين الفوق اذا لانترسيكسيون ديالهم بجوج غادي تكون هي هاد البلاصه هادي انت الا لونتي هاد البلاصه كامله ولونتي الدائره لداخل ديالها كامله غتكون البلاصه اللي فيها الالوان بجوج راه هي هادي دونك راه هاد البلاصه اللي فيها الالوان بجوج راه هي السوليسيون ديال هاد دونك شنو تنجي نكتب دونك قال لي déterminer faire l'ensemble donc l'ensemble du point M X Y vérifiant هادي et les points ou bien et tous les points M X Y qui se trouvent dans la partie colorée en vert, en rouge, qui se trouve dans la partie colorée en rouge. C'est la phrase où tu as la question. D'accord? Chers élèves, merci infiniment à votre attention. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.